لما بنحكي فيزياء نحكي علم الطبيعة، يعني من الذرة إلى المجرة. تعالوا أنا وياكم نتذكر فروع ومجالات علم الفيزياء. الميكانيكا الذي يهتم بحركة الأجسام، الديناميكا الحرارية الذي يدرس انتقال الطاقة الحرارية بين الأجسام، والفرع الثالث الكهرومغناطيسية الذي يهتم بدراسة الكهرباء والمغناطيسية. أما الفرع الرابع علم البصريات الذي يهتم بدراسة المرايا والعدسات. إذا عجبكم هذا المحتوى الفيزيائي لا تنسوا تتابعوني. بالتوفيق.